درك راني un grand artiste وراني رايح chez ال coiffeur. تبعوا la star. أعزائي المشاهدين، ها نحن اليوم نلتقي مع الفنان سمير جمال، خصوصا عند حلاقه. متابعي شاشة وتلفزيون بوغ تيفي، ها نحن نصور هذه اللحظات الجميلة. سيدي الفنان العالمي سمير جمال، كيف هي أحوالك؟ Arrêtez, s'il vous plaît. ديروا رايكم ها؟ حتى القلوة لحقتوني لهنا. Non mais c'est pas vrai. Est-ce que vous trouvez que c'est le moment et l'endroit pour faire une interview? S'il vous plaît, laissez-moi tranquille. Avec tous mes respects, monsieur. انا ما نجي عند الحفاف تاعي، انا من قبل ديما نجي. نفهمك فقط في الموقف، نفهمك فقط في الموقف. احنا تلفزيون بوغ تيفي معاك، رحنا احنا جينا. معليش نهضروا بالعقيله برك باش نفهموا بعضنا. لا، باش نفهموا، معليش خلينا نفهموا بعضنا برك، ومن بعد هاو عندك حلق له ودير له واش تحب. معليش تعطيني زوز كلمات فقط، زوز كلمات. ما هو السر اللي جعل الفنان يجيك كل مره من اوروبا؟ وعلاه خصك تحوس عليك؟ احنا صحافه يعني. يا عم حتى مش حوستي، وعلاش تحوسي عليك؟ خلينا اعطيني السر تاع المقص السحري فقط. كيما نعرفوا له نعرفوا له. ربي يعيشك. لا، ما نقدروش. كلمة واحدة يعني، يعني كلمة واحدة معليش. مشاهدي بوغ تيفي قاعدين يشوفوا فيك، أعطيني فقط ما نقدرش، ما نقدرش. فقط ما نقدرش. فقط كلمة فقط، فقط كلمة فقط. On coupe, on coupe, on coupe, on coupe, on coupe, on coupe, on coupe. Laissez-nous tranquille, vous avez dérangé. Vous voyez que vous avez dérangé يا monsieur. فنانة، ما تزيدش تعصبوا، ما تزيدش تعصبوا، ما انا تعصبوش. كنت نجي نحفف لهنا من قبل chez mon coiffeur، نريح معاه، نريحوا très bien مع بعضنا. Laissez-nous. نعم، هذا هو الحلاق قول لهم يخلونا. الحلاق المشهور. خلينا tranquille. سؤال واحد، سؤال واحد ورحمة والدي، سؤال واحد فقط. سر المقص السحري يجعله كل مرة يجيك هنا. شفتي، نعطيك السر هذا. ما تقدرش تعطيهولي؟ أعطيني فقط سر واحد. نعم، هذه هي الاحترافية وهذا هو التواضع، تواضع هذا الحلاق العظيم اللي ما حبش يعطينا السر. هو أمين وهو محافظ على أسرار المهنة. نعم، احنا نقدر فيك هذا التصرف الجميل، هذا تصرف العظماء. Laissez-nous tranquille, s'il vous plaît. معليش فناننا العظيم، معليش، هذا تصرف عظماء. انا نحيي فيك هذا التصرف. حبيبي انت، حبيبي، احنا ما نتلاقاو لهنا ولا. حبيبك، احكي لي على العشره اللي بيناتكم، احكي ما لي. نقدرش اختي، ما نقدرش نحكي. احكي لي ما فقط. نقدرش اختي. يعني هذا سر بيناتنا اختي، ما نقدرش. هذو المشاهدين الجزائري، مشاهد الجزائري، مشاهد الجزائري، مشاهد الجزائري ماذا به يعرف سر واحد من الاسرار يعني. الله يستر، الله يستر. هذا تصرف العظماء، هذه الاحترافيه، احترافيه هذا. تقدم معايا فقط الكاميرا واني رايحه، تقدم معايا فقط، تقدم معايا فقط الكاميرا. هذا الحلاق العظيم، هذا هم العظماء. هذا الحلاق يتواجد في مدينة القل العظيمة. ماذا بيا الناس الكل المشاهدين يجيو يشوفوه. معليش، أو راح تهنينا منه، ها تهنينا منه. هو مغرور، هو فنان مغرور، معروف عليه الغرور، راك فهمني؟ ما نقدرش احنا نحصل. يعني معليش، احنا صحافه يعني، احنا جيناك بكل تواضع. تشرفين اختي، ما ربي نقدرش يعيشك. نعطيك هذا السر ميرسي. بيناتنا، ما نقدرش نقول. معليش، احنا باش couper دقيقه برك، دقيقه couper. احنا باش نديروا لك publicité باش انت تتعرف على مثلا، فهمني؟ توجه على كاميرا واعطيني من اسرار وقولي على المقص السحري، قولي على اللي تهضر معاهم خرجهم عليك. معليش، ما دخلكش فيها. اه يا صح. خرجهم عليك خويا. اختي، لا اختي. زيد خرج عليك هذا surtout هذا حاول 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 اسيدي، ما يخلوناش نخدموا ولا. خلونا يرحم والديك نخدموا، خلونا. كلمة واحدة ونتصرفوا كل، ونتصرفوا كل، والله كلمة واحدة. المشاهد شوف لي معنا الكاميرا، على روحك. هم العظماء. هذا هو الحلاق العظيم، هذا هو الحلاق العظيم اللي يجيو عنده العظماء الفنانين الكبار. نعم، هادو هم العظماء. ماذا بيا، نعم، ماذا بيا توجه لي بزوز كلمات لهنا في الكاميرا. ما نقدرش اختي. كلمة واحدة. خويا حوزي معليش خرج. كلمة واحدة برك ولا هاو سبق بلا، هاو سبق بلا، هذاك هو. حاول خرج علينا هذا سيدي. معليش معليش، قلنا كلمة واحدة، قلنا رمضانكم مبروك برك، قلنا رمضانكم مبروك، قلنا رمضانكم مبروك فقط، واحدة برك، قلنا رمضانكم مبروك برك. نعم نعم، غلقوا علينا الباب. قلنا كلمة، راك شارت في الكاميرا بيني وبينك. شاري كما الكاميرا بيني وبينك. قولوا merci AB TV. Merci AB TV. عاودها لي شوية مليح. Merci AB TV. صحة رمضانكم. صحة رمضانكم. وصحة فطوركم. صحة فطوركم. ربي يحفظك خويا، يعيشك. امين صح. ولا صحتين بس، ولا ما تعطينيش السر.